سمعان بشيخ الوادي، أنا شيخ الوادي. إذا بدرى إنه قلب واحد فيكن حن لحتى سافروا على القبر بلا فيزا. بدي إياكن تشغلوا الكف والرفس والمعس والروسيات إذا لزم الأمر مع هالكلاب إذا تظاهروا.